مالك يا اسر عمال تفرك كده ليه؟ مش جاي لي نوم. عملت عملة غريبة. عملة غريبة أوي. شاير معقولة لحقتي تنامي؟ عايز ايه يا اسر؟ بذمتك يا بشار انت جايلك نوم؟ حتى لو مش جايلي نوم لازم اتخمد عشان ابنك اللي بيصحيني من النجمة، والست الوالدة اللي ما بيحللهاش ان دي الا ساعة الفجر زي بتوع اللبن. بقول لك يا بشاير، ما تسيبي بقى من كل الكلام ده تفتكري حاجة واحدة بس، انك وحشتيني أوي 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 أوي. شكلك رايق وما عندكش شغل بكرة. وبعدين ايه الحاجات اللي انت حطاها على جدتك دي؟ الدنيا مش باردة أوي للدرجة دي يعني. ما انت لو ايدك في المية ليل نهار وجدتك هلكانة في مسح وكنس وغسيل، ده غير انك بتهاتي ورا عيل وست عجوزة أعيل منه، كنت بردت أكتر من كده مرة. بس تعرف يا بشاير، مع ان كل اللي حوالينا في الدنيا دي خلي طعمها مش حلو وتزهق كده ودمها تقيل، الا ان في حاجه واحده بس بتطري على القلب كده وتعدل الدماغ تظبط الموت، ويمكن ربنا سبحانه وتعالى محللها عشاننا مخصوص، عشان عارف باللي هيحصل لنا. يلا يا ياسر انجز بقى واعمل اللي انت عايزه علشان الحق اتخمد وافوق للي ورايا بكره الصبح. انجز؟ مش انت اللي عايز؟ انا لا عاوز حاجه ولا طالب حاجه، تكنيله. طيب عملت خير، انا اوريدي متكتكه مش قادره كنت العدوني في البرد ده. لا مش هينفع كده، مش هينفع كده خالص. لا لا بقى، لا ده حقي وشرعي كمان. أيام المجد انتهت يا ابني. لا ما انتهت، لأنك أنت ما راح تموت. ما راح تموت. ما بدي منك غير تسمعيني شوي. ايوه يا علي، عاوزك تجيب لي كل تفصيله صغيره وكبيره عن زياره خميس للنوح. يعني ايه ازاي؟ اتصرف يا علي. طيب مع السلامه. سلام عليكم. اهلا بسبع البرومبا. مساء الخير يا اما، عامله ايه؟ اعمل ايه يعني؟ قاعده زي قبضه قطعه اهو. ده انا حتى العشاء ما اتعشيتوش. مش مهم بقى، المهم مراتك المحروسه كلت وملت بطنها، وفي الاخر جايبه لي فصين برتقال. كلام ايه اللي انت بتقوليه ده؟ يا بشاير، بشاير. والله يا حبيبي لسه شايله الاكل من قدامها دلوقتي. انا كدابه بقى وست كبيره وبخرف، وانت ايه اللي انت عاملاه في روحك ده؟ جاتك القرف. انت تايه عنها يا اسر، ما انت عارف ان التركي اكل دماغها. برضه اللي التركي اكل دماغها؟ انما يا بنت الحلاوه دي من امتى يعني؟ ده انت اللي هتاكلي دماغي كده. لا وكمان عامله لك الاكل اللي بتحبه جوه. ده ايه طقم الحنيه ده؟ انت يا حبيبي بتتعب ولازم لما تروح ترتاح. لا كده انا اشك فيكي بقى يا حبيبتي. يعني بقى لنا كام سنه متجوزين ما شفتكيش ولا مره حاطه احمر واخضر. ايه اللي جد بقى عشان تعملي في وشك بليته الالوان دي كلها؟ اصل بصراحه بقى من ساعه اليوميه ده كنت واحد تاني خالص. اهلا. مش هتدخل تغير هدومك ولا ايه؟ لا يا حبيبتي، اصل انت النهارده خيالك شاطح لبعيد، بعيد قوي. بصي عاوز اقول لك على حاجه، انا جاي من شغل مهدود وظهري قافش عليا قوي، وبيني وبينك عايز اقعد مع عمي شويه. ماشي يا ياسر ماشي، يبقى خلي امك بقى تنفع. طبعا هنفعه، امال انت اللي هتنفعيه؟ جاتك القرف. بص يا ياسر، الراجل ده بيحب الست دي، والست دي لحسه دماغه وبيغيظ بيها مراته الاولانيه،
وهي بقى مشتاقه فيه. ما هو كل الرجاله كده، ما بياكلش عقلها غير النسوان. لا يخرب بيتك يا مغاوري يا ابن الكلب.